بص يا صاحبي، السؤال ده حلو. اعمل ايه لو بتعامل مع ناس بيتكلموا انجليش كتير وانا مش بفهم، وعايز ايه تكوب with them، يعني تبقى معاهم. انا عايزك تحفظ الثلاث كلمات دول وتحطهم في قاموسك. الثلاثه دول اهم ثلاثه. اول كلمه منتاليتي، تاني كلمه اكسبوجر، تالت كلمه اتاتشمنت. احفظهم وقولهم باكسنت كويسه. ليه بقى؟ لان مثلا واقفين بنتكلم وبتاع فتقوم قايل لها ايه، بس المنتاليتي انا مش حلوه. فاهم؟ انت هتسمع هتقول منتاليتي، بيفهم الواد بيفهم. المكان ده حلو بس الاكسبوجر مش قد كده. اي حاجه اضرب اضرب، انا بقول لك اضرب اي كلام. مثلا الواد ده عنده اتاتشمنت ايشوز، اهو انت كده انت كده واعي فاهم. حتى لو قلتها في حته غلط هيقولوا ايه. الثلاث كلمات دول اصلا مش اي حد يبقى عارفهم، فالواد ده ايه، واعي وفاهم. ثلاث كلمات تكتبهم في قاموسك عشان تديل وذ البشر. وذ، وتقول وذ، طلع وذ. مش شرقية وعايز اعمل شعري كيرلي زيك. صعب والله، لازم تبقى من القاهرة. حسام مصطفى خضر. عندي امتحان تربية موسيقية ومعرفش حاجة عن المنهج. هلخص لك المنهج كله في ثانية. ممكن يربرد والله. انا قاطع عيش وسمك وبيض، ما باكلش لان انا خايف على صحتي وخايف على قورتي. خلي بالك من الكاب علشان بيسبب تساقط. لا لا لا، ما تقولش بقى يا عم بقى. قلت اغير يا صاحبي، هفضل جايبه لقدام دايما. لازم ابين القورة شوية. حبيبي، عايز اتكلم معاكوا. ايه ده؟ انا عندي الحتتين دول عاملين كده. كان في فيلم لاحمد مكي اللي هو كان طالعين حاجات عندهم هنا حاجات كده. المهم يعني انا كانوا عايزيني المهم انا عايز احكي لكم قصه. انا فاكر، انا طبعا محمد صلاح صديقي وبتاع، وببعت له على الدي ام ما بيرد عليا. فانا فاكر اللي في لما هو زرع، انا قلت له يعني خطوه ايجابيه يا عم صلاح وجدع وبتاع. انا الوحيد اللي قلت له كده. فبعدها بفتره لما نزل ماتش كده مع مصر، منتخب مصر، الناس بقى ايه، كان هنا بقى هو الزراعه بتقع، اللي اتزرع بيقع وبيطلع تاني. فالناس بقى تقول له ايه اللي انت عامله ده؟ ده ايه اللي انت زارع فين؟ ده ضحك عليك ومش عارف ايه. بعدها بفتره ما شاء الله شعره بقى عالمي زي كده، ادعوا لي يعني باذن الله. وانت زارع فين؟ بالله عليك قول لنا زارع. فالشاهد من القصه يعني ان الناس مرضى، مش كلهم يعني، في ناس كتير مرضى كده بيحبوا ايه، يطلعوا عقدهم عن الناس. فانت خليك واثق من نفسك زي كده. اي حد يكلمك انت ما تعرفش حد بيبيع فلل بصرفه في يومين. لو عايز ازرع دقني محتاج رصيم من دول عشان ازرع. مخنوقة والله يعني، الحمد لله كلنا مخنوقين. خنقة حلاق في الشارع كله قرع. بيقول لك خد رأي اللي أقرع واستشيره، ده شعره وقع من كتر تفكيره. الشاهد من الحكمة اللي انت هتجوز. يا جدعان انا بجد بقيت عامل كده ليه ده؟ كده متر وعشرين سنتي كده راح. كان في كرتون، عارفين كابتن ماجد؟ كان في عيل كده بيلعب جنبه، كان شبهي بس انا احلى. شبه بحبها وعايز اتاكد ان هي بتحبني. اعمل احلق زي زيرو كده وروح لها. لو كملت معاك يبقى هي بتحبك لاجل شخصيتك. لو سابتك يبقى هي كانت بتحبك لاجل شعرك. والشعر مش هيدوم والشخصيه مش هتدوم، وكده كده هتسيبك. فاتقي الله وما تصاحبش عشان حرام. السلام عليكم. ممكن خلاص يا جدعان بقى الكابلز. خلاص يا جدعان، يعني مش لازم كل ما افتح ستوري الاقي اتنين بيحبوا في بعض. ما يا جدعان الكلام ده مش في العامة يعني. انا الحوار ده خنقني. وبعدين ايه يعني ايه واحدة تتجوز ولا تتخطب ولا وتخبي الراجل وهي تظهر؟ ده ايه ده؟ تعملوا ايه انتوا يا جدعان؟ مع احترامي كل الناس يعني، عشان محدش يتضايق مني. انا بحب كل الناس والله، بس انا في حاجات بتوجع لي عيني يعني، فلازم. السلام عليكم. ممكن اطلب منكم طلب؟ معلش معلش انا اسف. انا يا عم مش معروف ولا حد يعرفني ولا عايز يعني، الحمد لله الخمسة ستة اللي بيتفرجوا عليا. بس يا صاحبي ما تبقاش نايم على الاكونت عندي بتتفرج على كل فيديوهاتي وحافظ اسمي الرباعي
وحافظ اسم امي، وتيجي ايه تقابلني في مكان عام. فهو انا حاسس ان انا شفتك قبل كده. فكرني بس في الاسم والنوع. يا صاحبي ما تعملش كده، والله بعرف اللي انت عارف اسمي. واحد قابلني. ها فكرني بيك بس. انا الاسم. يا انت مهندس صح؟ يا انت ساكن في صح؟ انت ساكن في شارع صح؟ طب يعني انت عارف كل ده مش عارف اسمي؟ يا جدعان الحاجات دي بتنرفزني. هيحصل ايه لو جيت قلت لي محمد حسن؟ اه يا حبيبي انا شخص يعني مش وحش، انا يعني مش هبقى وحش بقى، انا شخص حبيبي والله العظيم. اكل عيشك بجد من فين من الفرن يا صاحبي. بصوا يا جدعان، الاسئله دي بحس ان الشخص اللي بيسال عامل ازاي والله العظيم. قاعد ضارب صباعه في مناخيره ماشي، وحاطط الشراب بتاعه كده، عامل كده وقاعد وعامل كده وبيفكر. صاحبي ايه السؤال ده؟ ايه السؤال ده يا صاحبي؟ انا مش فاهم. من الفرن يا صاحبي، باكل عيش من الفرن على رأي الراجل اللي قالها قبل كده. باكل عيش من الفرن. لا العظيم انت عسل يا عم، ربنا يخليك، وانا مش زعلان وعادي يعني. بص المليارديرات اللي زي لما حد بيسأله مسألة زي كده ما بيحبوش يجاوبوا دايركت، لازم يتلاعبوا. السلام عليكم. ممكن تكلمني عن أول فترة وقت التخرج من الجامعة بتكون عاملة ازاي؟ سبت حد اتنين تلات أربع خميس جمعة وبيتعاد، تقعد تعاد. لا لا.